Bonjour à tous. Aujourd'hui, je veux vous montrer la correction de la fiche de révision numéro 1 intitulée Réaction chimique. On commence par la question numéro 1. Dans cette question, vous allez faire attention tout d'abord que la craie est formée de carbonate de calcium. شو يعني؟ إنه الطبشور مؤلف من مادة اسمها العلمي كربونات دو كالسيوم. ليش عاطيني إياها؟ لحتى لما بدنا نكتب إكواسيون نومينال أو يطلبوا أي شيء بالنسبة للكري بحط اسمها العلمي اللي هي كربونات دو كالسيوم، ما بكتب كري. بعدين عطينا الأوبجيكتيف دو سيت إكسبيريونس بور إتوديي، بهدف إني أدرس الأكسيون دو لاسيد كلوريدريك سور لو كربونات دو كالسيوم، تأثير الأسيد على الطبشور يعني. جاد رياليز لإكسبيريونس مونتري دون لو دوكيمون سويفون. جاد عمل الإكسبيريونس اللي مفرجينا إياها بهيدي الدوكيمون. من بعد ما عرفنا شو الهدف إنه جاد يعرف شو تأثير الأسيد على الكري، والكري عرفنا إنها هي مؤلفة من كربونات دو كالسيوم. ننتقل للصورة لنشوف شو هو الإكسبيريونس. بدنا نشوف إنه أول شي هون مفرجينا أفون لا رياكسيون شو كان عنا، وأبري لا رياكسيون شو صار في عنا. لما يقول لي أفون لا رياكسيون يعني عم بيفرجيني شو هن الرياكتيف، شو هي المواد الأولية اللي استخدمتها اللي تفاعلت مع بعضها. ولما يقول لي أبري لا رياكسيون حيفرجيني البرودوي اللي نتجوا عندي، شو هي المواد اللي بينت عندي. في عنا بالنسبة للرياكتيف افون لا رياكسيون كان في عندي اسيد كلوريدريك وكان في عنا الكري. كان في عنا هودي الاثنين بنسميهم رياكتيف لانه هن المواد الاوليه اللي كانت معي اللي تفاعلت مع بعضها، وكان الماس لهم 185 جرام. ابري لا رياكسيون يعني من بعد ما تفاعلوا مع بعضهم الاسيد مع الكري، شو طلع عندي؟ طلع عندي 3 مواد. في عنا الكلوريور دو كالسيوم، في عنا ديوكسيد دو كربون، وفي عندي الاو. بنسميهم هودي دي برودوي. طلع عندي 3 برودوي اللي هن هودي زين الماس كمان اللي لهم، ونحن مطلوب منا نعرف قديش الماس اللي لهم. من بعد ما قرينا الانترودكسيون وعرفنا الهدف وشفنا الاكسبيرينس اللي صار عنا، بنبلش بالكيستيون. دايما بنفهم السؤال بنرجع بنبلش بالكيستيون. En se référant au document, indiquez le signe visible qui montre que réaction chimique s'est déroulée. هذه هي البارتي A. شو هي السيني فيزيبل؟ نحن حافظين في عنا 3 سيني. في عنا changement de couleur, formation de précipité et dégagement d'un gaz. هون مبين في عندي dégagement d'un gaz لأنه طلعت غاز مثل ما مبين عنا بالصورة، غاز اللي اسمه ديوكسيد دو كربون. donc السيني فيزيبل هي le dégagement d'un gaz, un point. partie B, nommer les réactifs et les produits de la réaction. بدنا نعرف شو هن الرياكتيف وشو هن البرودوي. الرياكتيف شفناهن هن الاسيد كلوريدريك والكري. وبالنسبة pardon, il ne faut pas dire cré, il faut dire carbonate de calcium. وبالنسبة للبرودوي اللي طلع عندي كلورير دو كالسيوم، طلع عندي ديوكسيد دو كربون، وطلع عندي او. هودي الثلاثة برودوي. علامة إذا جاوبنا بهاي الطريقة. نجي للبارتي اللي بعدها. La réaction entre l'acide chlorhydrique et la craie est représentée par l'équation chimique suivante. هن عطوني الإكواسيون شيميك لأنه أنا مش قادرة أعرف الأسيد كلوريدريك هو HCl مثلا إلا ما يعطوني إياها، ونفس الشيء بالنسبة للباقيين. فهون عليكم الأستاذ وعطاكم الإكواسيون شيميك اللي لها. مطلوب منا إكيليبري الإكواسيون دوني سي هو. بدنا نعمل لها إكيليبر لهيدي الإكواسيون. أول شيء بنرجع بننسخها. HCl plus CaCO3 عم تعطينا CaCl2 plus CO2 plus H2O. منبلش عد ما منبلش بالهيدروجين مع انها مكتوبة اول شي، منبلش بالكلور. الكلور في عندي un seul chlore dans les réactifs، dans les produits في عندي 2 كلور. شو بدنا نعمل؟ بدي اضرب ال HCl كلها ب2 لحتى يصير في عندي اكيليبر بالنسبة للCl. صار في عندي 2 Cl بالرياكتيف وصار في عندي 2 Cl بالبرودوي. بيجي هلا للCa كالسيوم. في عندي un seul atome Ca dans les réactifs, un seul atome Ca dans les produits. فإذا le nombre de calcium des atomes calcium est conservé. مزبوط. C الكربون في عندي un seul atome de carbone dans les réactifs وفي عندي un seul atome de carbone dans les produits. فإذا le nombre des atomes de carbone est conservé. بضل في عندي الأكسجين والهيدروجين. بلش قبل بالهيدروجين. في عندي هون 2 هيدروجين، 2 هيدروجين dans les réactifs، في عندي 2 هيدروجين dans les produits. مزبوطين. آخر شي بعمل الأكسجين. في عنا 3 أكسجين بالرياكتيف. هون في عندي 2 زائد 1، في عندي 3 أكسجين بالبرودوي. فإذا le nombre des atomes أكسجين est conservé. فإذا بالنسبة للرياكسيون إكليبري النهائية بس بدي أحط هون 2 بيمشي الحال عندي.